السلام عليكم البنات، نتمنى نلقاكم بخير وعلى خير ان شاء الله. جبت لكم البنات هذا الموديل كوزة صغيرة بالرباطي والسبوله في الجناب. صراحة جات غزاله هذه جلابه ديال البنات، نتمنى تعجبكم. صراحة ديال الحضور غزاله. صراحة انا عجباتني وانتم ما نعرف، نتمنى تعجبكم حتى نتوما. زوقتها بالصمه البنات، درتها ديال الحضور كتعدي شي مناسبة. الكميمات كذلك تما درت ليهم السبوله في الجناب، الصراحة جات حلوة وزوينه. هبطت بهاد المثلث حتى لتحت. صراحة جات غزاله، ونتمنى تعجبكم حتى نتوما. والشين اختاريت لي هاد اللوين البنات، بلون كاسي ولو اللوين اللي فيه خصم، يعني كيجي فيه شديدة غزال. ونتمنى تعجبكم ان شاء الله يا ربي. السلام عليكم ورحمة الله.